هادشي كما كتشوفوا معنا الاجواء ديالنا هنايا في شارع في مسجد الحسن الثاني. باقي ما عرفناش، الناس كانوا كيصليو شويه، كلشي بدا كيتجارى، تيقولوا البحر فاض وشي تيقول شي حطاح، وهادشي كله قال لك راه ما كاين حتى شي حاجه، كاين غير فار. يلا قال لك هادشي فار وتيقولوا البحر فاض. هانتوما كتشوفوا معنا هنايا الحسن الثاني كله تقلب، هادشي من بعد الدعاء. الناس كلهم مخلوعين وكلهم خايفين هاد الساعات. كمل معاكم هادشي كله، قال لكم راه كاين غير فار هو اللي دار هاد الحاله. الناس كلهم دابا هاد الساعة مخلوعين، كلهم في الاخر ديال الدعاء ديال ختم القران في الحسن الثاني. الناس كلهم دابا مخلوعه، كلشي ما عارف والو، كلشي اللي المرة الاولى قال لك البحر فاض، شوية شي حد زاح من البحر، في الاخر قال لك راه دابا راه غير فار هو اللي دار الحالة. هانتوما شوفوا الناس كلهم. هذا هو الحسن الثاني في هاد.